ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ورجعت لكم تاني في حلقه جديده او فيديو جديد من تاسيس الانجليش ومرحله كي جي 1 وكي جي 2. وقلت اللي يقعد معايا ويركز معايا لاطفالهم واقع منهم الفونكس ومحتاجين ان هم يقروا. في اول الفيديو كده قلت هعمل ريفيجن على اللي احنا اخدناه الفيديو اللي فات. احنا اخدنا 6 لتر واصواتهم ايه، واخدناهم الكلمات اللي عليهم ايه. هسيب لك الفيديو في الديسكريبشن بوكس وفي اول تعليق مثبت علشان تلاقيه بسرعه جدا وتبقي معانا في الفيديوز اللي احنا بنعملها كده ريفيجن علشان قبل ما يدخل الطالب المدرسه. يلا بينا نبدا. المره اللي فاتت اخدنا صوت حرف ال A sound of the letter A sound of the letter B pa again pa sound of the letter C k sound of the letter D sound of the letter E sound of the letter F. اسمه ايه يا جماعه؟ F مش F. F again F b k d f. وقلنا على الحرف السي ان هو حرف it's a lie letter، حرف كذاب بيكذب. اخد صوت يا اصحابي غير اسمه سي، انما هو اخد صوت حرف ك دي د اي الاف. تاني ب ك د ا. طيب وكمان اخدنا كلمات تقدروا ترجعوا للفيديو هسيبه لكم في اول تعليق مثبت. تمام، يلا نبدا مع بعض. حرف الجي صوته ج. حرف الجي اسمه جي لكن صوته ج زي حرف السي. احنا السي قلنا ان هو اخد صوت غير اسمه سي صوته ك. حرف الجي نفس الكلام اخد صوت غير اسمه جي صوته ج زي كلمة girl ج اي ار ال girl اللي هي بنت goat. طب احنا هنا قلنا حرفين متحركين جم جنب بعض. ايه اللي بيحصل؟ الحرف الاولاني هو اللي بيسيطر، بيقول الحرف التاني انا اللي هتنطق بس باسمي. اسمه ايه الحرف الاولاني؟ goat. كمان go يعني يذهب او. حرف ال H صوته ه. حرف ال H صوته ه again hand حرف الاي هنا اسمه ماجيك اي، الاي السحريه اللي بتيجي في اخر الكلمه بتتكتب بس ما بتتنطقش. تاني حرف الجي صوته ج. حرف الجي صوته ج. حرف الاتش صوته ه. حرف الاتش صوته ه. حرف الاتش صوته ه. تمام. حرف الاي بقى، حرف الاي عشان الطفل ما يتلخبطش بينه وبين الاي. صوت حرف الاي كان ما بيسمعش can't listen فبيقول طول ما هو ماشي عمال يقول لكن حرف الاي بقى اي. حرف الاي اخد حرف الاي في اسمه اي. حرف الاي صوته اي. حرف الاي صوته اي. طيب زي كلمة ايس كريم، وهنا السي اتنطقت عشان جاي بعدها حرف الاي وبرضو هناخدها قدام. خلينا دلوقتي في السنجل ساوند ايس كريم اي هنا عشان اتنطقت ما اتنطقتش ك بالسي ايس اي كريم. انك اللي هو الحبر انك انك انسكت يعني حشرة. ايس كريم اللي هي الجيلاتي، وانك يعني حبر. تاني حرف الجي صوته هاي مستر جي what's your sound؟ my sound is g. my sound is g. hello Mr. H what's your sound؟ sound is ح.
ها ها. Hello Mr. I. What's your sound? My sound is I. My sound is I. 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 تمام. حرف الجي. جي جي في ج في الأول كده، في اسم حرف الجي. جي جي صوته ج، في ج في الأول، في حرف الدي كده متعطش في الأول، بقول صوته ج. تاني. Hello Mr. J. What's your sound? My sound is ج. My sound is ج. My sound is ج. زي كلمة جاك ات جاكيت. السي والكي هنا برضو دي فونثينج ساوند، بيتنطقوا ك. جاكيت جاكيت جاكيت. ارسمي لهم بقى وظبطيهم، انا فاشله في الرسم للاسف، فارسمي لهم بقى انت وظبطيهم كده. حرف الجي صوته ج. again what's your sound Mr. J? ج ج ج ك ت. طيب حرف الجي صوته ج، زي كلمة ج جار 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 ج الحرف الوحيد اللي عنده مبدأ ما بيغيرش صوته في اكتر الكلمات، يعني ما عمرهوش مثلا مرة نطق ج. هتلاقي اكتر الكلمات بيتنطق ج ج ج ج جاكيت جار جار اللي هو البرطمان. تمام. ج المربى بقى اللي بتتحط في البرطمان. تمام. ج ج جام يعني مربى. حرف كي. hello Mr. K. what's your sound? My sound is ك. My sound is ك. My sound is ك ك. again ك ك ك. زي كلمة كي. كي يعني مفتاح. ك ي كي. وكمان ك ت قلنا هنا الاي هنا ماجيك اي سحرية، بتيجي في اخر الكلمة بتتكتب بس ما بتتنطقش. تمام. لو جت في اخر الايه الفوكاب، لو جت في اخر الكلمة الاي لما تيجي في اخر الكلمة بتتكتب بس ما بتتنطقش، وبتخلي الكلمة لونج. بتخلي الكلمة لونج بتخلي الكلمة لونج يعني بتطولها. يعني ما ينفعش اقول كيت، لان من غيرها كده، من غير الاي لو دارتها هقول ك ايت كيت. لكن لو حطيت الاي بقت كايت. الاي هتتنطق باسمها، يعني الاي خلت الاي الفاول في الاولاني، الحرف الكلمه في الاول اتنطق باسمه، اتنطقت اي باسمها، انما الاي اصلا صوتها اي. تمام. ك اي ج كينج ملك. كاي طياره، وكي مفتاح. تاني. sound of the letter K اسمها كي ك ك ك. sound of the letter L هو اسمه L، صوته او. تاني. برفع لساني كده وبقول او او. اسمه L. اسمه L. again L L. صوته او. زي كلمة ايه؟ البعض هنا بيقولها ليمون، لا هي lemon. على فكرة انا بتكلم بالامريكان اكسنت، بحاول ان انا الامريكان هو اسهل من وجهة نظري، ان هو اسهل من البيرتش. او عشان صوت حرف الاي مش اي، فهنا هقول ل lemon lemon lemon. كمان lion. هنا عندي برضو دي something sound، اصوات ثنائيه. الاي والاو اصوات ثنائيه، vowel plus vowel، صوت متحرك زائد صوت متحرك. ايه اللي بيحصل في الاصوات المتحركه لما بيتكرروا مع بعض ورا بعض؟ الحرف الاولاني هو اللي بيسيطر. يعني يا ميس هنا حرف ايه اللي يسيطر؟ اهو الاي والاو دي فونثينج ساوند. حرف ايه اللي هيسيطر؟ حرف الاي هو اللي هيسيطر، وهيتنطق باسمه. هيتنطق باسمه. اسمه ايه؟ اي. عشان كده قلت lion
lion lion. أسد او ج leg. ما قلتش leg عشان صوت حرف الاي again ج ك او again صوت حرف الجي ج، صوت حرف الكي ك صوت حرف ال او تاني ج ك او ج ك او. بس كده. ويا ريت اتمنى منكم يعني تشجيع للفيديو، عشان بجد انا بتعب جدا فيه علشان اطلعه بالصوره دي، عشان كده بقالي كتير فتره كنت ما بصورش. فيلا شجعيني باللايك والسبسكرايب وشير للفيديو عشان اكبر ناس عدد من الناس يشوفوه. واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.